السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام. في ظروف هذا الحجر الصحي اليوم غندير واحد الجولة صغيرة لآخر المتجر حد الغربية اللي كيتواجد تقريبا 40 كيلومتر بعيد شوية على طنجة في النواحي ديال أزيلة. كاين تماك واحد المناظر هائلة. المهم غنخليكم مع هاد الصور اللي غتشوفوها ونتمنى تعجبكم إن شاء الله.